معنا عبد الله بناي، هو المسؤول عن التواصل الاعلامي بهذا الدوري ديال الخميري بعد قادر الخميري. اليوم هذا الدوري هذا عطات الانطلاقة ديالو صباحا، وكما شفنا وكما جينا عينا حنا واخا جينا متاخرين ان كنشوفوا يعني هذا الدوري هذا ما يعني ما عطيش الاهتمام الكبير. وكنعرفوا حنا سي عبد القادر الله يرحمه، عبد القادر الخميري هو المنجب ابطال ديال شباب محمديه في الحقبة ديال السبعينات او الثمانينات. حقيقة الفترة الصباحية دازت، كان الافتتاح وكان الحضور متميز، الا ان الحاجة الوحيدة اللي كانت ناقصه واللي كنا كنتشكوا منها هي ما كانتش عندنا خزانه، حتى ناض الغوت عاد جابوا دابا الخزانة. وحشومه قبيلة في الصباح الزوجة ديال الخميري والبنت ديالو باركين في الشمس هنايا، هذا راه عار، حشومه. واحد الاسطورة ديال مدينة المحمدية اللي ربى اجيال واجيال امثال فراس وعسيله وحداديات والرعوده وهذا، وكيدار ليه دوري بهذه الطريقة. كان خصو يدار ليه دوري كبير، وخصو تكريم اللي تليق بالمكانه ديالو وبالشخصيه ديالو. حنا كلجنه منظمة ارتئينا باش نخرجوا على الاقل هذا الاسم، نخرجوه للوجود اللي كانت تنسى، ما كانش اللي داها فيه حتى واحد. هذيك 18 سنة دابا باش مات، 1998 فاش مات، وما عمر شي واحد نطق بالسميه ديال الخميري باش يخرج باش يديروا ليه شي تكريم ولا شي دوري بحال هذا. ولكن دابا بتضافر الجهود ديال السي حميد الصبار الرئيس ديال الاكاديمية الرياضية لشباب المحمدية ومع اللجنة المنسقه، جا عندنا وهضر معنا على الفكرة، رحبنا بالفكرة وقلنا له غادي نخدموا معاك ونديروا معاك يد الله. وفعلا خدمنا هذه واحد الشهرين تقريبا ونص، شهرين ونص دابا باش خدامين في هذا الشيء، ولكن ما لقيناش شي اذان صاغيه لا من الاعيان ديال المدينة ولا من السلطات. السلطات درنا معاهم اجتماع نهار الخميس او نهار الاربعاء ولا نهار الخميس، قالوا لنا اشنو المسائل اللي بغيتوا اللوجيستيكيه اللي غتبغوا. قلنا لهم خصنا واحد الخزانات، خصنا الكراسة. في الاخر ما جابوا لا خزانه لا والو، والسيدة زوجة المرحوم بركة في الشمس. عار بان زوجة هرم من اهرام مدينة المحمدية اللي عطاق على الصعيد الوطني وعلى الصعيد المحلي مدينة فضاله، ودار ليه دوري ويكون بهذه الطريقة بحال هكا. هذا ما يحز في النفس. وهذه المسائل هي اللي جعلت مدينة المحمدية اللي كتهودت سميتو القسم الهوات، لا اتحاد المحمدية ولا شباب المحمدية، عدم المبالاة والاهتمام اللي ما كاينش لا للفئات الصغرى ولا للفئات الكبرى. اذا المحمدية كنشوفوها الان كتقبع في ادنى المراتب، بعد ما كانت شباب المحمدية كانت تهابها الفروق العتيده وتخرجوا منها كما قلت لك ناس اول كره ذهبية، فراس، عسيله، حدادي كما ذكرت هذوك الاسماء. ورغم داك الشيء المحمدية باقا غاده كتهود من اسفل الى اسفل. علاش؟ واش كاينه شي ايادي خفيه اللي باغا هاد المدينة طيحها؟ لا سميتو حافة ولا عيشه وجا عسيله وجا فراس، هادو ثلاثة هما اللي جاو، وحدادي حيت كاين في اللجنة المنظمة كانوا هنايا. الشيء الاخر الاعيان ديال المدينة ولا اللاعبين القدماء ديال المدينة ما حضر فيهم حتى شي واحد. هذا راه عار وعار وثم عار. الصورة ديال الملك كنشوفوا ان غريب في الامر. انا كنت نشوف الصورة كون كانت الصورة كنت نشوف الصباح كيفاش كانت، مازال دابا راه داروا لي هذاك ال barrière، الصباح راه كانت متكيه بحال هكا. واش الصورة ديال جلاله الملك تهين بهذه الطريقة هذه؟ فين هما المجلس البلدي؟ فين هما هاد الناس اللي مقابلين هاد العيون التي لا تنام، كما كيقول العيون التي لا تنام؟ علاش كيشوفوا بحال هاد المسائل؟ علاش كتبني تبغي دير غير شرجم في الدار، كيجي المقدم كيوقف عليك يقول لك هذاك الشرجم راك درتيه ولا؟ واللي يجي يشوف الصورة محطوطة بهذيك الطريقة ما كاينش اللي كيديها فيها. وهذه راه كما قال الاخ الدويدي كاينه شي ايادي خفيه، هذا هو السر اللي ما عرفناش. في نفس السياق يعني حتى غياب عوضونا بعض الاعلاميين كما قال طارق، ماشي صحفيين باش ما ننسبوش هذه الكلمة، عندها مواصفات باش تكون صحفي، ولكن اعلاميين اللي كينشطوا في ميدان التواصل الاجتماعي ما حاضرينش. عرفتي علاش؟ اقولها واتحمل فيها مسؤوليتي، حيت رئيس المجلس البلدي ما كاينش. على رئيس مجلس البلدي هو اللي كيسير. هو اللي كتكون فيه الانشطه، ملي يكون هو اللي كيسير الاعلاميين، هو ملي كان الا كان هو راه كيكونوا الباق وكيكونوا الطبول وكتكون هذاك. الان دوري ديال هرم من الكره الوطنية راه ما كاينش. ترى دابا وجا يعني في نظرك انه يجيو الاعلاميين ممكن ندير معك هاد التجربه؟ يقدر يجيو، يقدر يعيط لهم في التليفون، يقدر يعيط لهم في الهاتف، يقدر يجيو. تقدر تجرب هذه المسائل هذه، وكنقول لك اتحملوا فيها كامل مسؤوليتي. مكرفسه بسبب المجلس الجماعي ديال مدينة المحمديه. bien sûr، هو كيبان لك فينا وكاين شي واحد من المجلس هنا حضر؟ لا، الفترة الصباحية اللي كان الافتتاح ديال الدوري وكان بنت المرحوم وكانت الزوجة ديالو، ما كاين حتى شي مسؤول من المجلس البلدي. واتحدى اي واحد يقول لك كاين شي واحد من المجلس البلدي. ما كاين حتى واحد لحد الان، لحد الساعه، لحد هاد الكلمات، لحد هاد l'interview اللي كديروا دابا، ما كاين حتى شي واحد من المجلس البلدي نهائيا، حتى واحد. انتم كتشوفوا، الا بان لك شي واحد في المجلس البلدي قولوا. ما كاين حتى شي واحد، لا الفترة الصباحية ملي كان الافتتاح، ولا يمكن غدا يجي ولا حتى la finale يجي. ولكن لا، راه خاصك تكون راه هرام هذا ديال الكره، راه خاصهم يحضروا. même خاص السلطات الشخصيه، السيد عامل خصو حتى هو يكون حاضر هنا في هذا الدوري هذا، لانه هو دوري راه ماشي ديال واحد اللي كان يلعب الكره غير هكاك، راه مدرب وطني ولعب في اعتد الفرق الوطنيه، وكما قلت لك راه ربى اجيال بلا ما نعاود نذكروا ثاني الاسماء. والسلام عليكم وشكرا.